هو لسه جاي دلوقتي. ماشي. نعم. هو ايه اللي فيه ايه؟ اوعى ايه؟ انت عارف الساعة كام؟ 7. طيب قفلنا خلاص. مش انا قلت لك ما تجيش بعد الساعة 1؟ شغل ايه؟ مش اطلع بره بقى، اطلع بره. بنت الناس هتسمع بيه. ما بيسمعوا عشان اقول لهم جوزي صايع وضايع بيرجع الساعة 4 الصبح. يا بنت صايع وين جاي من الشغل؟ شغل؟ تشغل رقاصة؟ طب المفتاح مش عايز يفتح ليه؟ عشان انا حاطه المفتاح من جوه. انت حاطه المفتاح ليه؟ هو ايه اللي بقول لك مش هدخلك، احنا قفلنا خلاص. مش هدخلني ليه؟ قفلتوا ايه؟ هو ايه اللي قفلته؟ هو انتوا سوبر ماركت داخله راح اشتري جبنه رومي؟ فتحي اتكل على الله عشان ما صوتش واقول حرامي واخلي العماره كلها تتلم عليك. يلا طب افتح. مش عايز هاتش العيال نايمه. انا عارف بطنك. هو ايه اللي عندها؟ ايه ده؟ حاجات حلوه. طب وريني الاول عشان تكون بتضحك عليا. ربنا حاجات حلوه. لا وريني. افتح الشنطه. افتح الشنطه. افتح الشنطه. افتح الشنطه ماليش دعوه. ده واحد. تاني وريني كده. ماشي بس حاول ما تتأخرش تاني عشان انا بخاف عليك بس. ماشي.